عليكم ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد في قناتكم ابروندر افيك سهام. اذا اليوم ان شاء الله غادي نديرو ليفالياسيون سوتيان اي كونسوليداسيون، يعني الدعم والتقويم ديال هاد لونيتي اللي فاتت لونيتي 5. غادي نديرو تقويم ودعم في الغرامير الكونجوغيزون اي لورتوغراف، ومن هاد التمارين هادو كيكونوا كيتحطوا الامتحانات بحالهم. اذا هاد الصفحه هذه مهمه بزاف، كتعتبر كمراجعه للدروس كاع اللي خدمنا. اذا نبداو على بركه الله. Je m'évalue. Entoure le complément d'objet direct et souligne le complément d'objet indirect. إذا أنا هنا غادي نراجع معاكم شوية le complément d'objet direct et le complément d'objet indirect. إذا كيف ما كنا شفنا على أن هاد لي دو كومبليمون بجوج كيتسموا مكملات بالعربية، يعني هما كيكملوا ليا لو فيرب، كيكملوا ليا لو سونس ديال لا فراز. مثلا ملي تنقول لك لو غارسون مونج وكنسكت، هاد لا فراز هادي نا با دو سونس، يعني ما مكملاش. خاصني ضروري نزيد لك كيس كيل مونج لو غارسون. الوغ مي تنكمل ونقول لك لو غارسون مونج لا بوم، اذا فهمتي على ان هذاك الولد كلا تفاحه. اذا هذيك التفاحه هي سكون ابل لو كومبليمون دوبجي ديريكت. علاش كنسميوه ديريكت؟ لانه كيجيني ديريكتومون ابري لو فيرب. داكوغ فوالا. دونك هذا مكمل ديال هذاك لو فيرب هذاك، يعني تيعطيني واحد المعنى لا فراز. رانا دابا لو كومبليمون دوبجي انديريكت حتى هو لا ميم شوز، مي تيكون تيفرقوا مع لو فيرب اون بريبوزيسيون او لا ما نسميها بحروف الجر. مثلا ملي تنقول لك سعيد دون اون فروي à sa sœur. D'accord. دونك هذيك ملي جيت قلت لك سعيد دون اون فروي، شنو كتسولوني؟ تقول لي سعيد عطى اون فروي، لمن عطاها؟ واش عطاها لمام سا مير سا سور سا ميتر الى شكون؟ لمن. دونك ضروري نزيد لك ديك ا سا سور، وبالتالي هذيك ا اللي هي بريبوزيسيون حرف جر، سا سور اللي من موراها غادي تكون كومبليمون دوبجي انديريكت، يعني غير مباشر. صافي. دونك دابا غادي نجاوبوا على هاد التمارين ديالنا. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان. اللي مازال ما فاهمش مزيان هاد الدرس يرجع للدرس اللي فات ديال كومبليمون دوبجي ديريكت، نخليه لكم في صندوق الوصف هكذا باش ترجعوا ليه بطريقه سهله. ما غرامير اروز سي فلور، يعني الجده ديالي كتسقي الورود ديالها. الوغ الا جيت قلت لك لا سا ما غرامير اروز وسكت، غتقولوا لي ما غرامير اروز كوا، يعني الجده ديالي اشنو تتسقي؟ دونك واش كتسقي لي زاربغ لي فلور اشنو؟ دونك سي فلور اش غنسميها؟ سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت لانها جاتني ديريكتومون ابري لو فيرب اللي هو اروز. داكوغ. دونك هما قالوا لي غادي ندور عليه، انا غادي ندور على سي فلور. Elle a donné un bouquet de fleurs à son ami، يعني هي عطات واحد البوكي دو فلور، يعني باقة ورد للصديقة ديالها. إذا هي عطات شنو؟ عطات ان بوكي دو فلور. دونك ان بوكي دو فلور هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. لمن عطاتو؟ دونك عطاتو لسون امي، اذا سون امي سي لو كومبليمون دوبجي انديريكت، حيت اصلا كاينه هنايا ا est une préposition. Le garde forestier répond aux questions des enfants. إذا لو غارد فوريسيي كيجاوب على من؟ كيجاوب على لي كيسيون ديال لي زونفون. إذا هنا عندي واحد او، شفتوها؟ إذا هاد او راه هي كنت قلت لكم باردون، انايا دورت عليها وصافي، راه هي ماشي كومبليمون دوبجي انديريكت، غير انا دورت عليها باش نفهمها لكم. او شنو هي؟ هي ا، هي لا بريبوزيسيون ا بلس لي بلس لو ديتيرمينون لي. اذا هذه الاصل ديال هاد لا فراز هي لو غارد فوريسيي ريبون ا لي كيسيون دي زونفون، ياك؟ اذا هاد الي كتجمعها لي وكتضغم في بعضياتها وكتعطيني او. اذا هنا راه كاينه ا ولي كيسيون هي هي لو كومبليمون دوبجي انديريكت. اذا غادي نسطروا على كيسيون مع حتى او، حيت راه او داخله فيها لي. صافي. Entoure les verbes dans les phrases et complète le tableau suivant. إذا هنا يعطوني واحد 4 ديال لي فراز وقالوا نطلبوا منا أننا نستخرجوا الانفينيتيف ديال الفيرب. يعني أولا بعدا خصنا نعرفوا الفيرب هنايا. أنا غنحاول نسطر لكم على لي فيرب، نستخرجوا الانفينيتيف ديالو و لو طون
فين مصرف اي لو جروب فيربال. لو جروب فيربال دائما قلنا انه تيشد من لو فيرب حتى الاخر ديال لا فراز. اذا prends ton parapluie، لو فيرب هو prendre ياك، هذا هو prend، هذا هو لو فيرب. اذا الانفينيتيف ديالو هو prendre، فين مصرف هنا؟ مصرف في لامبيراتيف صافي. اذا ممكن نقولوا لو بريزون دو لامبيراتيف اولا نقول لامبيراتيف. باش نعطي جواب توتالمون كوريكت غادي نقول لو بريزون دو لامبيراتيف. هنا ما كاينش البلاصه، انا غنكتبها لكم هنا. اذا لو بريزون دو لامبيراتيف. اي لو جروب فيربال ما عطينيش البلاصه بزاف، غنحاول نسطر لكم عليه هنايا. ها هو لو جروب فيربال دائما تيشد ليا من الفيرب حتى الاخر ديال لا فراز، هذا هو اللي كيتسمى جروب فيربال. الوغ نو بلونتورون بوكو داربر ايسي. عندنا هنايا لو فيرب هو بلونتورون لان قبل منه كاينه نو اللي هو لو سوجي دو لا فراز. الوغ بلونتورون سي لو فيرب بلونتي. الا حيتي له هاد او ان اس هكا غيخلي لك تبقى تشيط لك بلونتي ياك. اذا بلونتي فين مصرف لو فيتور سامبل دو لانديكاتيف ياك. لو فيتور سامبل نكمل لكم هنايا دو لانديكاتيف صافي، اولا لو فيتور سامبل وصافي. انا غير باش كنبريسيزي لكم الجواب. الوغ لو جروب فيربال هو اللي غنسطر لكم عليه، هو اللي غادي تكتبوا نيت في هاد الخانه هادي اللي ديال لو جروب فيربال. اذا لو جروب فيربال قلنا من لو فيرب حتى الاخر، هذا لو جروب فيربال. نو بورون سوفي نو فوري. اذا لو فيرب هو بورون حيت جايه قبل منه نو. اذا سي لو فيرب بوفوار وحتى هو مصرف لو فيتور سامبل دو لانديكاتيف، بحال الجواب ديال هادي ديال الجمله الثالثه بحال الجواب ديال الجمله الثانيه. اذا غنسطر لكم على لو جروب فيربال ها هو. Alors dernière phrase, allons par ce chemin. Le verbe هو allons, c'est le verbe aller وفين مصرف في le présent de l'impératif. Présent de l'impératif ou le présent de l'impératif. كنقولوا ليه le présent de l'impératif ou l'impératif présent. D'accord? Le présent de l'impératif. نزيدو هنا واحد لو صافي. الوغ دائما باش نعرف لو فيرب هو في الامبيراتيف كيكون كيبدا نيشان بلو فيرب. اذا لو جو فيربال هو هذا. هنايا قالوا لنا باغ لانترو، يعني غنضربوا على الكلمه الداخله. جيلي، غامان، جيمناستيك، باغاج، جيفغ. شنو كتلاحظوا في هاد الكلمات؟ هما هادي فيها الجي، هادي فيها الجي، هادي فيها الجي، هادي فيها الجي. اذا غامان هي اللي فيها الجي وبالتالي غنضربوا عليها. كنا شفنا في الدرس السابق ان الجي منين كتكون موراها ا او لا او او لا او كتنطق ج، وملي كتكون موراها اي او لا او او لا ايغريك كتنطق ج. اذا كوافور، انيماتور، دانسور، شانتور. هنايا غتقولوا لي باش غنعرف الكلمه الداخله. انا غادي نذكركم بالدرس اللي كنت شرحت لكم على على سمحوا لي ماشي لو بريزون تنتلف شي شويه، على لو فيمينان دي نون اون اور، يعني الكلمات اولا لي نون اللي كيتسالاو باور بحال شونتور، دانسور، انيماتور الى اخره. هادو كيفاش كنا قلنا كنديروا الفيمينان ديالهم، يعني المؤنث ديالهم تنديروا ليهم في الاخر تريس بحال ديريكتور، لو ديريكتور، لا ديريكتريس، او لا مثلا اوز بحال لو شونتور، لا شانتوز. اذا غتقولوا لي هنا علاش ضربتي لنا على انيماتور؟ غنقول لكم حيت كوافور المؤنث ديالها هي كوافوز. انا غنكتبهم لكم هنايا كاع ما خاصني حنايا حتى حاجه، انا المهم عندي هو تفهموا مزيان، هذا هو الاهم. اذا انيماتور لو فيمينان ديالها هو انيماتريس. دونسور المؤنث ديالها هو دونسوز اللي كتعني الراقصه. شانتور المؤنث ديالو هو شانتوز. اذا كنظن دابا عرفتوني علاش ضربت على انيماتور، حيت هو المؤنث ديالو انيماتريس وهما كلهم فيهم اوز من غير انيماتريس اللي فيها تريس. اذا داكشي علاش هي اللي ضربت عليها حيت ما كتشبهش ليهم. جو كونسوليد مي زاكي.
entoure les compléments d'objet direct et soulie les compléments d'objet indirect. هنا عاوتاني قالوا لنا ندوروا على الكومبليمون d'objet direct ونسطروا على الكومبليمون d'objet indirect. إذا les enfants donnent quoi؟ إذا donnent les bananes. إذا des bananes هو le complément d'objet direct اللي جاني directement après le verbe donner. عندنا singe هو لو كومبليمون دوبجي انديريكت، وهاد او هادي اللي كاينه هنايا راه حتى هي بحال اللي شرحت لكم قبيله، راه هي الاصل ديالها هو ا بلس لو. صافي. هنايا الاصل ديال هاد لافراز غادي نقولوا هو لي زونفون دون دي بانان ا لو سانج. ديك ا لو سانج كتولي او سانج باش كتدغم كلمه في كلمه وكتعطيني كلمه وحده. لا مير راكونت اون هيستوار ا سا في. اذا الام كتعاود ولا كتحكي قصه لابنه ديالها البنت ديالها. اذا اون هيستوار سي لو كومبليمون دوبجي ديريكت. حيت الا قلت لك لا مير راكونت وسكت غتقول لي كيسكو راكونت لا مير، كيسكي راكونت لا مير، شنو كتعاود هاد لا مير. اذا اون هيستوار لمن لا صافي. اذا صافي هو كومبليمون دوبجي انديريكت. La fermière montre les vaches aux enfants. La fermière كتوري يعني لا fermière يعني شي وحده اللي عندها الفيرما. صافي. الناس في الباديه تنسميو لا fermière montre les vaches يعني كتوري البقرات البقيرات لمن لي زونفون. اذا كتوري شنو؟ كتوري لي فاش. اذا لي فاش هو كومبليمون دوبجي ديريكت. اذا دورت عليه enfant هو لو كومبليمون دوبجي انديريكت. اذا حتى هذه الاصل ديالها هو ا plus les. Mais les verbes entre parenthèses au temps indiqué. عطاونا هنايا des verbes à l'infinitif ديالهم وعطاوني des temps وقالوا لنا نصرفوهم. إذا les enfants بغاوني نصرفها في le futur simple. Le verbe planter. Le verbe planter est un verbe de premier groupe. إذا les verbes اللي فيهم ER ديال premier groupe ملي تنبغي نصرفهم في le futur simple il suffit أنني نخليهم كيف ما هما في الانفينيتيف ديالهم وتنزيد ليهم لي تيرمينيزون اللي هما ا اي ا اس ا او ان اس او زد او ان تي. اذا هنايا عندي لي زونفون الا بغينا نعوضوها بان برونون بيرسونيل غنعوضوها ب il avec s. داكوغ. اذا هنايا غادي نعوضوها ب il avec s. اذا la terminaison اللي كتصلح ل avec s هي ont. اذا نقولوا les enfants planteront des arbres dans le jardin du quartier. يعني الاطفال كيزرعوا اشجار فين في الحديقه ديال الحي. protéger l'environnement. إذا la première personne du pluriel في l'impératif. l'impératif هو الزمن ديال الأمر. إذا في la première personne du pluriel هي nous. إذا نقولوا protégeant. إذا هنايا غنحيد ER كما كنت قلت لكم لي فيرب ديال لو بروميير جروب باش نصرفوهم في الامبيراتيف il suffit أنني نحيد لهم ER ونزيد او ان اس او زد. هذه هي القاعدة. ولكن هنايا غادي ندير عاد او ان اس. علاش؟ حيت الا ما درتش هاد الاو جي مع او كتقرا غو وبالتالي ضروري ندير هاد او هنايا باش تولي ليا بروتيجون لونفيرونمون ماشي بروتيغون لونفيرونمون. نو لو فيرب فير تا هو بغاو في لو فيتور سامبل. اذا نقولوا نو فيرون هو لو فيرب فير